مرحبا. اليوم أنا عم بقرأ الأخبار، لقيت أنه من 20 سنة بالضبط تم إصدار موبايل نوكيا 3310، وهذا الموبايل للناس اللي ما بتعرفه هو صديق الفقراء، نصير المظلومين. هذا الموبايل إذا كنت قاعد بالطابق الثاني وعم تحكي على البرندة وقع من إيدك، أنت بتنزل عادي جدا، طبيعي جدا، بتنزل بتلم الشقف تبعاته، بتحط البطارية، بتحط الشقفتين وبتكمل حياتك عادي جدا. هذا الموبايل إذا ضيعت الشاحن تبعك أنت وثلاث أربع أيام ما عم تلاقي الشاحن، فيك تضلك عم تستعمله عادي طبيعي ما بيفضى. هذا الموبايل إذا أنت مرضان وبدك تطفي الضوء ما لك قدران تقوم، فيك تلحشه على الضوء وبتطفي الضوء وبتكمل عادي جدا لانه ما حيصير له شيء. هذا الموبايل اذا كنت عم تمثل انت بفيلم هندي واكلت رصاصه، هذا الموبايل بيصد عنك الرصاصه وبينقذ لك حياتك. هذا الموبايل فيه لعبه السنيك اللي كانت الناس تقضي عليها 6 و7 ساعات، وهي لعبه بس هيك سنيك عم تمشي بالابيض والاسود، ومع ذلك بيسليك وبيكون صديقك وما بيتركك لما بتكون ضايق خلقك. نوكيا 3310 هو فخر الانسانيه، ومن 20 سنه مثل هذا اليوم تم اصداره لاول مره. فالجماعه اللي حاملين ايفونات واللي حاملين السامسونج والنوت والفولد وهدول الموبايلات، انتوا لو مسكتوا بايدكم 3310 حتعرفوا الشيء اللي عم بحكيه، وحتعرفوا الحنين، وحتقولوا لي فعلا يا هيك الموبايلات يا بلا. وطبعا وانا عم بقرا هذا المقال اول شيء اجى ببالي رنه موبايل النوكيا او الرينج تون، اللي هي برايي احسن واهم رنه موبايل بالتاريخ، ويمكن احسن سونيك براند او هويه صوتيه انعملت بتاريخ الانسانيه. بدايه في كثير منكم ما بيعرف انه هي الرنه هي مقطع من قطعه موسيقيه اسمها جراند فالس او الفالس الجراند او الفالس العظيم للمؤلف فرانسيسكو تاريغا، اللي هو له مؤلفات كثير مشهوره للجيتار. رح نحكي بهي الحلقة عن تطور الهوية الموسيقية لرنات الموبايل، وتطور رنات الموبايل بحد ذاتها عبر التاريخ. بليز لايك شير سبسكرايب على فيسبوك وانستغرام ويوتيوب لتحضروا المحتوى المختلف، ولتعايدوا نوكيا 3310 بعيد ميلاده، لأنه إذا ما عايدتوه رح يزعل كثير. معكم ميا سليماني بحلقة جديدة من مايسترو. وهلا رح اشرح لكم ليش هذا المقطع اللي انعمل بعدين رنة نوكيا برأيي هو يمكن اهم سونيك براند او هوية موسيقية او هوية صوتية انعملت لمنتج بالتاريخ. حتى اشرح لكم لازم نستعين بالنقطة الموسيقية لهي الرنة لنحكي بشكل اوضح. اول شغله، اذا اخذنا اول نقطتين بكلمه يزور واهملنا ثاني نقطتين بكلمه يزور، يعني اخذنا اول تنتين وتركنا الثالثه والرابعه، اخذنا اول تنتين وتركنا الثالثه والرابعه، حنلاقي في خط لحني مستقيم ما فيه اي قفزات، وهو خط لحني هابط، ونقطته هي ميري دوسي سيلا، وفيكم تسمعوا معنا هلا. والإذن البشرية بتستسيغ الألحان اللي ما فيها كتير قفزات، يعني هو لحن سهل على الأذن، وأول نوتين بكلمة يزور عم تشكله بشكل تلقائي. وهذا السبب الأول بتميز هي الرنة، إنه كل النوتات الفوقانية بتشكل لحن مستقيم ما فيه قفزات وهو نازل بنزول. النقطة الثانية، هلا نحن صحيح بدنا لحن يكون سلس على الأذن، بس هذا اللحن هو وظيفته التنبيه، لأنه رنة الموبايل هدفها تنبهك إنه في تليفون. وإذا بننتبه على النقطة الرابعة بالمزور الاول حنلاقيها سول دييز. الري والسول دييز هدول النوتين مع بعض بيعملوا شيء اسمه ديسونانس او تنافر صوتي، وهذا البعض الصوتي او التنافر معروف كتير عند الناس اللي دارسه موسيقى كلاسيكيه، ولكن نحن حاله النفور هي او حاله التنبيه بحاجتها، لانه هي رنه موبايل وهدفها تنبيه اللي عم يسمع. فالسبب الثاني وجود تريتون باول الرنه بينبه الشخص لا شعوريا انه في شيء موسيقيا تحرك. السبب الثالث هو اختلاف الايقاع بين النوتات. ببساطه حتشوفوا اول نوتين سريعين بكلمه زور وثاني نوتين بطيئين، واختلاف طول النوتات بهي الرنه كتير مهم ليلفت نظر المستمع. السبب الرابع، حتنتبهوا انه اول نوتين نازلين لتحت بكلمه زور، وثاني نوتين بكلمه زور طالعين لفوق، يعني هي مثل سؤال وجواب، سؤال وجواب، سؤال وجواب. وهذا لا شعوريا بيعبر عن الكوميونيكيشن او التواصل، اللي هو سؤال من شخص وجواب من الشخص الثاني، يعني في عمليه حوار بقلب الرنه، في حوار بين النوتين الفوقانيات السريعين والنوتين تحتانيات البطيئين. النقطة الخامسة، إنه طبيعة اللحن وطريقة تركيب الهارموني منا واضحة ليعرف المستمع وين بداية الجملة اللحنية وين نهايتها وين ضغطها، ولكن إذا بتشوف النوتة الأصلية من المؤلف بتلاقي الضغط على أول نوتة مو من ثالث نوتة.
النقطة السادسة، الذكاء والدهاء باختيار الفالس ليمثل رنة هذا الموبايل. إذا قلت لكم شو أشهر الرقصات اللي سمعانين فيها بالعالم، حتقولوا لي يمكن الفالس، حتقولوا لي يمكن التانجو، حتقولوا لي يمكن السامبا. وإذا سألتكم شو أشهر رقصات من أوروبا، فيمكن تقولوا لي الفالس مرة تانية، الفلامينغو، البولكا مثلا. بس دائما حيجي ببالكم الفالس أكيد، وهذا الشيء اللي اعتمد عليه الشخص اللي صمم هاي الرنة، لأنه الفالس هو رقصة أوروبية، ومثل ما بتعرفوا موبايل نوكيا هو إنتاج من فنلند وهو منتج أوروبي. فالاختيار مرة تانية موفق، أنه جاب نمط موسيقي معروف جدا أنه من أوروبا، معروف بكل العالم، وله طبيعة قومية أوروبية. طبعا في ناس حتقول لي انه انت والله عم تعمل فلسفه زياده بالموضوع، واكيد هذا الشخص اللي اختار هذا المقطع من قطعه فرانسيسكو تيريغا ما فكر لهالدرجه بكل شيء عم تحكيه. حاعطيكم مثال تاني لورجيكم قديش هي الناس مفكره لعطيتكم هي الاصوات. اكيد في جزء منكم سمعان بشيء اسمه شفره مورس، ويمكن في ناس سمعانين منكم بالتلغراف. والتلغراف هو من اول اجهزه الاتصالات اللي طلعت بالتاريخ، وطلع ببدايه القرن التاسع عشر، وعمل ثوره بعالم الاتصالات، لانه لما كان الخبر بده ليوصل 7 ايام عبر المراسل، كان بيحتاج دقائق ليوصل عن طريق التلغراف. والتلغراف ببساطة، وبما أنه هذا البرنامج موسيقي، هو آلة موسيقية، ولكن الشيء اللي بتعزفه هون بيطلع على بعد آلاف الكيلومترات، وفيك تعزف صوت واحد، ولكن فيك تتحكم بطول هاي النوتة. يعني فيك تعزف نوتة واحدة، إما طويلة أو قصيرة. هلا شفرة مورس هو شفرة أو كود صنعه العالم سامويل مورس بعام 1840، واللي عمله سامويل مورس ببساطة إنه رمز كل حرف بشكل موسيقي. بهالصورة حتشوفوها قدامكم، النقطة ترمز للصوت القصير والشخطة ترمز للصوت الطويل. فمثلا حرف الأي هو صوت قصير وصوت طويل، البي مثلا هو صوت طويل وثلاث أصوات قصيرة. وإذا بتشوفوا لي حرف الإس حتلاقوا هو عبارة عن 3 نقط أو 3 نوتات قصيرة. وإذا شفتوا حرف الإم حتلاقوا فيه شخطين، أي نوتين طوال. إذا بتتذكروا هذا الصوت اللي عم تسمعوه هلا، هي كانت رنة الرسالة أو رنة الاس ام اس بموبايل نوكيا 3310. مثل ما كنتم ملاحظين، هي الرنة عبارة عن 3 أصوات قصيرة، صوتين طوال، 3 أصوات قصيرة. وإذا استعملنا شفرة مورس حنلاقي إنه ترمز ل3 حروف اس ام اس، اللي هو رمز الرسائل. مثل ما لاحظتوا اوريدي، أنا من كبار المعجبين برنة نوكيا، وبرأيي هي أهم رنة طلعت بالتاريخ. ورنة نوكيا هي الرنة الوحيدة اللي ما تغيرت من تأسيس شركة نوكيا لهلأ. رنة نوكيا طلعت بشكلها المبدئي والأولي بعام 94، وكانت نازلة باسم مونوفونيك. والمونوفوني بعلم الموسيقى هو اللحن اللي بيتكون بس من صوت واحد، يعني في بس ميلودي، ما فيه هارموني، ما فيه توزيع، ما فيه إيقاع، ما فيه شيء، هو صوت واحد. بعام 2002 كان في قفزة كبيرة، وصارت الرنة فيها صوتين: الصوت الرئيسي أو اللحن اللي بنعرفه، وصوت مرافق فيه دور هارموني أو كوردات ترافق اللحن الأصلي. وكان اسمها هي رنة بوليفونيك. والبوليفوني هو تعدد الأصوات. بال2004 صار في تطوير على نوعية الصوت، ونزلوا الرنة اللي اسمها ريل تون بيانو. وببساطة صرت تسمع أنت صوت آلة بيانو حقيقية، صوت جميل، مو مثل الصوت القديم اللي كان موجود. وغير انه نوعية الصوت تحسنت وصار صوت البيانو مقبول كتير، كمان كانت هي اول رنة فيها نوعا ما ديناميكية. يعني بالبداية بيكون قوة الصوت خفيفة، بالنص بتكون قوة الصوت اعلى، وبالنهاية بتكون اخف. هلا كمان ب 2004 نزلت كمان رنة بنفس الاسم ريل تون بيانو، ولكن على الأجهزة الأعلى من نوكيا. وكانت هي الرنة قفزة كبيرة، لأنه كان الصوت الرئيسي فيها صوت جيتار، وكان فيها صوت جيتار بالمرافقة، وكان فيها حتى أدوار للسترينجز عم يعملوا مثل أدوار مرافقة أو خط تاني مرافق. فكانت هي الرنة هي فعلا قفزة كبيرة، لأنه كان فيها أصوات آلات مختلفة، فيها دور رئيسي وفيها أكثر من دور عم يعمل دور مرافقة. بعام 2011 رجعت نوكيا برنة اسمها بيلز اند شايمز، وطبعا كانت بتأثر برنة ايفون المميزة، وحاولوا يعملوا رنة قريبة لرنة الايفون الشهيرة اللي استعملوا فيها الماريمبا، واللي لقيت معه نجاح كتير واسع. كمان بنفس العام نزلوا رنة اسمها دب ستيب،
ودب ستيب هو ستايل موسيقي رائج عند الشباب، ويبدو عملوا رنة نوكيا بهذا الستايل ليتوجهوا أكثر للشباب ويحاولوا يزيدوا المبيعات عند هي الفئة. ونهاية بال 2017 نزلوا رنة اسمها نوكيا 6 تيون، وهي الرنة صايرة على ستايل فانكي أكتر، ويبدو أنه تتناسب مع التوجه الجديد والبراندنج الجديد لشركة نوكيا اللي عم تحاول تعمل موبايلات بألوان فاقعة، عم تحاول تعمل موبايلات تكون كول أكتر. وإذا نحكي على أشهر رنات الموبايل بتاريخ هاي الصناعة فأكيد لازم نحكي على سوني إريكسون، واللي برأيي الشخصي هي اللي بلشت موجة أنه تكون الرنة من أصوات حادة قصيرة وسريعة مثل صوت آلة الماريمبا أو الآلات الإيقاعية الموسيقية. وإذا سمعتوا منيح بتحسوا أنه روح رنة سوني إريكسون نوعا ما كمان ألهم صناع آيفون ليعملوا رناته المشهورة. والبلاك بيري هذا الجهاز هلا يمكن ما عاد موجود هلا، كمان كان مشهور كتير بفتره من الفترات وخصوصا بدول الخليج، وكان في له رنه كتير مميزه، وهي الرنه بتناسب نوعا ما طبيعه الاشخاص اللي كانوا يشتروا البلاك بيري، لانه هو اغلبهم كان من رجال الاعمال بما انه هذا الموبايل كان غالبا وقت ما نزل. واذا حضرتوا مسلسل هاوس اوف كاردز واللي هو اول مسلسل ضرب مع نتفليكس حتسمعوا دائما هي الرنه بالباك جراوند بالخلفيه، واللي كانت نوعا ما مربوطه بشخصيه فرانك اندروود اللي كان عم يلعب دور الرئيس الامريكي بهذا المسلسل. اما سامسونج فكان من البدايه ل 2011 في عندها رنه، وهي الرنه كانت شوي يعني كئيبه ومحدوده، منا لماعه، ما فيها شيء ملفت للنظر، ورتيبه نوعا ما، يعني السرعه تبعها سيئه، شكل اللحن سيء، ما فيها شيء اتراكتيف. فبال 2011 عملوا هويه موسيقيه جديده او لحن جديد للرنه الجديده، وفعلا كانت هي الهويه الجديده يعني اكثر حيويه، وبرايي كان هذا قرار ناجح. أما رنة آيفون فهو في عنده رنتين أساسيات، ولكن الذكاء بجماعة أبل وهن بقى ملوك البراندينج وملوك إنه يعملوا لك هوية لكل شيء بيعملوه، اعتمدوا على صوت الماريمبا كهويتهم الموسيقية مو على اللحن. يعني الرنتين الموسيقيات للآيفون كتير مشهورين والكل بيعرفهم، ولكن هن عملوا صوت آلة الماريمبا هي شعار الموسيقي وليس الرنات. يلي عنده كمبيوتر ماك بيعرف انه شعار الموسيقي للماك هو فقط كورد واحد، صوت سينثسايزر. فالجماعة عارفانين شو عم يعملوا وبدهم يكون رمزهم الموسيقي هو ابسط شيء ممكن. بتمنى تكون عجبكم هاي الحلقة، وإذا في أي رنة حلوة نسيت أحكي عنها أو في شيء حابين تقولوا لي عنه بليز اتركوا لي إياه بالكومنتس. بليز ما تنسوا تعملوا لايك شير سبسكرايب على فيسبوك وإنستغرام ويوتيوب مش عم يزعل نوكيا 3310 بعيد ميلاده. ما تنسوا تفعلوا الجرس على يوتيوب وتحطوا سي فيرست على فيسبوك. كان معكم إياس ليمان بحلقة جديدة من مايسترو. سلام.